أهلا بكم في قناة جافا كودر. في الفيديو ده هنحل تمارين على اللوبس. هنا مطلوب نعمل برنامج يطلع لليوزر انه يختار واحدة من الأربع عمليات الموجودين هنا، أو ممكن يختار اكزيت. بعدين إذا اليوزر دخل أي رقم منهم يقول له يدخل الرقم الأول والرقم التاني، بعدين يطلع له العملية الحسابية اللي هو اختارها. وبعد النتيجة ما تطلع يقول له تاني يختار عملية تانية، ويقعد يكرر تاني الاوتبوت لحد ما يختار اكزيت ويوقف البرنامج. وبما انه المفروض يطلع الاوتبوت ده مرة واحدة على الاقل، فاحسن استخدام هو الدو وايل. عملنا 3 متغيرات، الرقم الاول والرقم التاني والاوبريشن اللي اليوزر هيدخلهم. هنا جملة طباعة علشان يختار عملية، باك سلاش ان علشان ينزل سطر، وباك سلاش تي علشان يعمل مسافة تاب. هنا اليوزر هيدخل رقم العملية اللي اختارها. هنا شرط علشان يتأكد ان الرقم اللي هو دخله اكبر من الصفر واقل من الخمسة، اللي هي الخيارات المتاحة من 1 لحد 4. واذا دخل 5 معناها ان هو يخرج من البرنامج. بعدين اليوزر هيدخل الرقمين، وعملنا هنا سويتش علشان حسب الاوبريشن يختار الكيس اللي هو هينفذها. بعدين في الوايل هيشوف اذا كانت العملية اللي اليوزر اختارها من 1 ل4، يعيد تاني اللوب من الاول. هنا مطلوب نعمل برنامج يدخل فيه اليوزر اي عدد من الارقام وينتهي بالصفر، ويطلع لي اليوزر في الاوتبوت كم عدد الارقام الموجبة وكم عدد الارقام السالبة ومجموع الارقام والمتوسط. ولازم ننتبه ان المتوسط ممكن يكون فيه كسور. كتبنا جملة طباعة علشان اليوزر يدخل اي عدد من الارقام الصحيحة، واخر رقم يحطه يكون الصفر. عملنا متغير اسمه بي علشان نحط فيه الارقام البوزيتيف، وان علشان النيجاتيف، والتي علشان يحسب التوتال، والنمبر هيتحفظ فيه اول رقم اليوزر هيدخله. وعملنا متغير اسمه كاونت علشان نحسب فيه كم عدد الارقام اللي اليوزر هيدخلهم. وعملنا لوب وايل ان النمبر لا يساوي الصفر يكرر اللي جوه اللوب، يعني طالما اليوزر ما دخلش صفر. جوه اللوب هيشوف اذا كان الرقم اللي اليوزر دخله ده اكبر من الصفر يزيد البوزيتيف 1، ولو كان اقل من الصفر يزيد النيجاتيف 1. بعدين يضيف الرقم ده للتوتال. والكاونت طبعا هيزيد 1 علشان نحسب ان هو دخل الرقم الاول، واليوزر هيدخل رقم تاني ويتحفظ برضو في النمبر، ويعيد اللوب تاني طالما ان الرقم ده لا يساوي صفر يكرر تاني اللوب. وبعد ما يخلص اللوب هيطلع في الاوتبوت ان عدد الارقام البوزيتيف البي، وعدد الارقام النيجاتيف الان، والتوتال هو التي، والافريج اللي هو المتوسط هناخد مجموع الارقام ونقسمه على عددهم. وعلشان يخرج المتوسط في الاوتبوت بالفواصل خلينا نوع الكاونت دبل، واي عملية بين الانت والدبل هيطلع النتيجة دبل. هنا استخدمنا الفور، بدأنا بانه الكاونت يساوي صفر علشان نحسب فيه عدد الارقام اللي اليوزر هيدخلها، وطالما ان اليوزر ما دخلش صفر يكرر تاني اللوب، وبعد ما يخلص اللوب يزيد الكاونت ب1، والباقي نفس اللي كان في الوايل.